نطلبوه في المباشر السيد والي قابس، فماش ما يتفاعل معنا، فماش ما يتوجه برسالة طمأنة اليوم للاهالي اللي موجودين في قابس بعد اللي صار هذا الكل. هاني قاعدة نحاول معكم في المباشر مع فريق الاعداد، مع هيفا، محمد زعبار، قاعدين نحاولوا نطلبوه سيد الوالي، على القليل ينجمش يتكلم وينجمش يعطينا معلومة، ينجمش يتوجه برسالة طمأنة إلى الأهالي في الجهة. قاعدين نطلبوا السيد والي قابس، السيد رضوان نسيبي، إن شاء الله يهز علينا التليفون في المباشر. مرحبا السيد رضوان نسيبي ولي قابس، أنت في المباشر على ديوان FM. مرحبا، مساء الخيرات، أهلا وسهلا سيد الوالي. قص تليفون، علق التليفون خاطر هو في المباشر. voilà، نحاولوا نعاودوا نتواصلوا معاه، نعاودوا نتواصلوا معاه، مسالش. نحاولوا نعاودوا نتواصلوا مع السيد ولي قابس اذا كان فما امكانية مرة اخرى، مسالش. قولوا تعلق وحده تليفون، مش هو علق علينا. حاولوا نعاودوا نتواصلوا مع السيد الولي قابس في المباشر، حاولوا ناخذوه معانا اذا كان فما امكانية باش يتواصل معنا ويعطينا تصريح او رسالة طمأنة الى الاهالي اللي موجودين في قابس، الاهالي اليوم اللي خرجوا في حاله احتقان. تليفون سيد الوالي نقص مباشر، نحاولوا نتواصلوا معاه حتى انه يتقدم ب Votre correspondant. لا، ما يهزش السيد والي قابس.